دائما أسمع الأخوان في سلسلة وفي بعض المقاطع يتكلمون عن التطور المعرفي، التطور مخرجات الاختراع، الاكتشاف. هنا نقول هذه نعمة أنعم الله بها على البشرية لأجل تيسير أسباب حياتهم، لكن كيف استخدموها؟ سواء كانت الأمة المحمدية نفسها من حيث أمة الإجابة أو كانت أمة الدعوة، فقد استخدموها كبرياء، استكبروا على الله، استكبروا على الديانة، استكبروا على الضوابط الشرعية، حتى استكبروا على القوانين التي هم صنعوها، استكبروا عليها. فجاء مقابل ذلك مثل هذه الجائحة. لو أن الله سيؤاخذنا بذنوبنا ما بيبقي كما قال في القرآن: ولو يؤاخذ الله الناس بما ما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. وليس صعب على الله تعالى أن يمحو الناس من الوجود في لحظة، فقد فعل هذا مع قوم نوح ومع قوم لوط ومع. هذه إشارات إلى أن مستوى معرفتنا لفقه التحولات يرفع مستوى الإيمان بالله، وأن كل شيء منه وإليه، وأنه لابد من قراءة المتغيرات وفهم خطورة المستجدات التي خدمت الفساد وخدمت الانحراف. ولابد أن تتحملوا مسؤولية توعية الجيل الذي الآن هو فريسة المتغيرات وهو فريسة المستجدات، سواء كان من سهولة الوصول إلى الصور الخليعة أو إلى الأفلام المعروفة في هذا الزمان أو إلى كثير من الأمور التي تضعف الإيمان من الداخل وتقوي إيمان الإنسان بإبليس، تقوي إيمان الإنسان بالمعصية، بل وتخلق في النفس فقه المبررات وفقه المغالطة، أو كما قال بعضهم: جعلت الجمال فتنة وقلت لنا يا عباد اتقون، وأنت جميل تحب الجمال فكيف عبادك لا يعشقون. يعني مبررات، يعني أنت يا رب خلقت الجمال، إذا نحن لابد نعشقه. إذا معنى هذه المبررات وهي فقه شيطاني. نحن أمام مجاهدة، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم هذا السبل هدف. يقول ربي إن لكم هدف في هذا الوجود، فلا بد تجاهدوا أنفسكم. أولا تجاهدوا أنفسكم من حيث بناء المعرفة العلمية التي هي تدلك على الطريق السديد، ثم كذلك بناء الطاعة، قيام بالواجب في الطاعة. كم من أناس حفظهم الله بسجودهم، حفظهم الله بدعائهم. عندكم في القرآن إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. فمن هذه الأوبئة التي تصيب الأمة بسبب هذه العلل التي سمعتموها، ومن ضمنها كما ذكرنا متغيرات الربيع العربي، وذكرنا لكم منها أيضا إشاعة لعن هذه الأمة آخرها لأولها، وانتشار الفواحش والعلل القيمية والأخلاقية، والوقوف أمام النصوص الشرعية بعلن وبتحدي، كمن يريد أن يسقط قيمة الإرث بين الرجل والمرأة أو المساواة بين المرأة والرجل في كل شيء. نحن مؤمنين أن المساواة الشرعية قائمة في الحقوق موجودة، أما في الواجبة أما في الوظائف لا، فإن لكل منهم وظيفة، فالرجل له حقوق والمرأة لها حقوق معروفة مشتركة، لكن الوظائف لا، هناك وظائف للرجل وهناك وظائف للمرأة، بل بمعنى أدق وظائف للذكر ووظائف للأنثى. فإذا اتحدت وظائف الذكر والأنثى كما يفعل الشيطان الآن، مثل ما أشاع في الشعوب زواج المثلية، أو كذلك لما أخبر النبي أنه في آخر الزمان يكتفي الرجال بالرجال والنساء بالنساء، تعرف أن هنا نذير خطر كما فعل لقوم لوط. لأن الإسلام بنى قيم ليست مبنية على التعبد فقط وحده، ولكن على حفظ الشعوب من الانحلال الخلقي لما فيه من الأوبئة والأعراض والأمراض والأغراض لتهتك بالشعوب. فالله حريص على عباده، ولما حرص عليهم أنزل لهم ضوابط شرعية وأمرهم أن يلتزموا بها لمصلحتهم، فلما خالفوها وذهبوا إلى ما اخترعت عقولهم وقعوا في هذا البلاء، نسأل الله الحفظ والسلامة.
إذن عرفنا حتى لا نطيل عليكم أن مرحلة الغثاء كما هي مقسمة في كتب فقه التحولات، آخر مراحلها الآن التي نحن فيها هي مرحلة الاستنفار، وذكرنا لكم فيها المفاصل الواضحة التي تجعل بعض الأمور تصل إلى هذا المعنى من العلامة الوسطى.